يا الله، السلام عليكم، حياكم الله اصدقائي. طبعا ما كنت ناوي اصور، طيور طايرة بركة الرحمن معصفرة. يشهد الله هسه ساعة 10:50، شوف الشمس وين، 10:50، والطيور سوت فعاليات، راحت عبرت الشاط، انقلبت طبت هيج بالكفاح، خبطت وياها طيور هسه بتر اثنين يمكن، ذاك واحد بالاخير ما اعرف يبين، ما اعرف. طيور صايرة نمل، رايحة سريعة، جاية دايسة، خبطت اكثر من خبطة، يا جاي تخبطه جاي تجيبه وتجي. زين، طيور تقريبا صايرة يعني فاتحة متأخر، يعني شوارع مقطعة، مواكب ذكرى وفاة استشهاد الإمام الكاظم عليه السلام. طريق شوي استصعب علي، تريقت بالصدرية، تأخرت. يعني 8:30 طايرة الطيور، هسه صارت تقريبا 10:45 9:45. الله يشوف عينك الطيور. ما اقول لكم من ما اصور الفعاليات نهاية العالم، بالقرآن قلت ما اصور. زين، فتحت الطواير، فتحت الفحل، هاي هيج هاي هيج، عصفرة اثنيناتن التمن هناك فوق غرفة تجارة بغداد، علم طوبر، يعني عبرا الشط، راحن هيج قطعا شوف جني سريعات دايسات، طلعن قبل بوجههن المطيرين، حدث ولا حرج، صلوات على محمد، ولا طيور طايرة. زين، هي لا أبالي. زين، أنا يشهد الله قعدت، رجعت قعدت هناك حتى ما أشوفها، قعدت على ذيك قنفتي متونس عليها من بعيد. هاي الحمام بدون الله 4 ساعات بين العدو، 4 ساعات بس جاي اشوف ياها بتر، بس كبار مو صغار، مالت من الله العالم، يا هي خبطت ما اعرف. هناك طيور، هناك طيور. هناك طيور، هاي الطيور. طبعا واحد يحسد بالزوم، يقول لي شلون جبت الكنيسة يمك؟ شوف هاي الكنيسة. اشوف عندكم هاي متعتها، هاي داهية. قلت لكم اليوم تنهزم 3 4 5، لا بس الأداء الثابت، الوقت والتربيع، تربيعها ووقتها وارتفاعها، هذني ثابتات. خباطها جاي تخبط خبطة حلوة، زين تطلع دزته بدزتها، ما جاي تعطل شي، والحمد لله. بس هي خايفة من هذين البتر، شوف شلون تنكتن، يصير وراهن وترجع بيه، يصير وراهن ترجع بيه. يا الله كأنها راح تخبط، يا الله. شتوية ما أدراك ما الشتوية. أحد الأخوة يقول لي من يحكي على الشتوية؟ حبيبي أنت مو، أنا مو على التعليقات، لا بس هي سمعة على الشتوية يعني. اكو ناس ما ترغب له، اكو ناس ما تطير بالشتاء اصلا، بسبب انه يقول لك انه ما ابي متعة الصيفي، انا اريد طير ينهزم يوميا، فتحه ينهزم. الشتوي هزيمته ما محزورة، لازم الطيرة مسائي، لا يعني وايد تفاصيل، بس بصورة عامة الشتوي صايرة تور هي، صلوات على محمد، ما تستقر. لا رايه ولا هفايه ولا جسمه ولا دقلات. افتح الباب، الطير يطير بجنحه. هذا جنحه، شوف عينك. تطير هيجي ويا البيوت والحمر لاصيه بالسما، باوع كله بالمقلوب يابا. الصلاة على محمد وآل محمد. والله ما كنت يعني ناوي اصور ابد، بس هي قلت خليها براحتها اليوم حتى ما تدري اكو كاميرا. ما اعرف اذا تبين بالتصوير، تبين ما تبين، خليه نزور نجيب لكم اياها بالزوم. شوفها وين ما تبين. واخري من الشمس، زحمة عليك. يلا حبيبي سولف لي عن شو تريد، احكي عليه براحتك. هاي هي حدث ولا حرج، تظل هالشكل، تخلص 4 ساعات مالته وتجي تحط. شوف الارتفاع. يجيك واحد يقول لك طيري ما تطير يابا. طبعا اذا انت تشيل وتحطط، تشيل وتحطط، وعايفها حلل ومداق لها حله واكلها جواها، شلون تطير الطير؟ نظام يصير طيرك هالشكل. وتحياتنا للجميع، حياكم الله، مع السلامة.